ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا. دابا ان شاء الله غادي نتكلموا على نوفيل بارتي اللي هي الانترفيرونس ليمينوز. كنا تكلمنا في الحلقه اللي فاتت على الديفراكسيون والانترفيرونس، تكلمنا على اخر حاجه تكلمنا عليها هي الانترفيرونس ديال دو زوند الكترومغنيتيك. دونك شفنا اخر بارتي هي دو زوند اون بوزيسيون دو فاز، صافي دير بان هذيك تكون ماكس، الا كانت هذه ماكس الاخر تكون مين اي انسي سويت. دونك هنا غنديرو ان شاء الله واحد نوفيل بارتي اللي هي الانترفيرونس ليمينوز. داكور فوالا l'interférence lumineuse. Je dois effacer ce rameau-là. Donc on dit l'interférence lumineuse. Donc interférence lumineuse. Interférence lumineuse. Voilà, donc interférence lumineuse. كنصيفط واحد، شوف معايا مزيان في ليكسبليكاسيون، كنصيفط واحد ليميير لونغور لوندا داكور، كيلقاه واحد لوبستاكل داكور. هاد لوبستاكل باغ اكزومبل هاد لوبستاكل نسميه اس داكور، كندير موراه واحد ديفراكتاليه كيتان داكور. هنايا كندير واحد لي دوز اوبستاكل داكور، كندير واحد لي دوز اوبستاكل، كندير اوبستاكل هنا اوبستاكل هنا، كندير واحد الحيط او بيان واحد الخشبه فيها دوز اوبستاكل. صافي دير بان هذا اذا كان جاي غيلقى هنا قدامه اوبستاكل اس واحد، وهذا اذا كان جاي غيلقى قدامه واحد الاوبستاكل اس جوج. كيديفراكتاليه حتى هو فوالا كيعطيني بحال هكا داكور. فوالا كنديفراكتاليه داكور الشباب. فوالا هنا كيعطيني كيتقاطعوا ليا في هاد لا زون هادي، كيتقاطعوا ليا في هاد لا زون داكور. فوالا هادي كتسمى فرونج بريونت داكور، كتسمى هاد لا زون اللي كيتقاطعوا ليا فيها كتسمى فرونج بريونت. داكور. فوالا دونك هاد الخشبه اللي فيها دو فونت كتسمى فونت ديونغ بيان كتسمى دو ترو، يعني صافي بان عندي واحد لاباك فيها دو ترو داكور. فوالا فوالا دونك هاد لا زون اللي كيتقاطعوا فيها كتسمى فرونج بريونت، وهاد لا زون اللي بقات ليا خاويه كتسمى فرونج سومبل، كتسمى فرونج سومبل داكور. فرونج سومبل فوالا الشباب. فوالا هادي هي الانترفيرونس ليمينوز داكور، هادي هي الانترفيرونس ليمينوز. شوف معايا مزيان هنا لوند الكترومغنيتيك كنعرفوا حنا بحال واحد، يعني واحد لو فلي ديال واحد لي فوتون، واحد لو فلي ديال واحد لي فوتون لوند الكترومغنيتيك. شوف ميم شوز كنصيفطوا واحد لا بارتيكول، واحد لونسومبل دي بارتيكول، كنقدروا باغ اكزومبل ندير واحد لا فينومين اخرى، كناخذوا واحد لا فونت كنصيفطوا فيه واحد لي زوند وواحد لي بارتيكول باغ اكزومبل. دونك نوريكم مزيان. شوف معايا مزيان هنايا هذا كناخذ لوند الكترومغنيتيك كتميز لي لا ليميير، كتميز لي بواحد لو فلي ديال لي فوتون داكور، كتميز لي بواحد لو فلي ديال لي فوتون. شفنا بان لو فوتون عنده واحد لو كاركتير اونديلاتوار، كناخذ واحد لي بارتيكول باغ اكزومبل لي بارتيكول كوم الكترون باغ اكزومبل لي زيليكترون، كناخذهم كنصيفطهم فواحد لا فونت. اشنو كيوقع؟ تا هما كيديفراكتاو ليا، كيوقع لهم الانترفيرونس داكور. كنلاحظ في اسيرتان طون اشنو غيوقع ملي غنصيفط باغ اكزومبل لي زيليكترون، باغ اكزومبل كنصيفطهم فواحد لا فونت، اشنو غيديفراكتاو ليا؟ غيعطيوني واحد حتى موجات بحال هكا داكور، وحده عامره وحده خاويه، وحده عامره وحده بلي كونسونطري والاخرى موان كونسونطري داكور.
يعني كتوقع لهم يعني بحال الا شوف الا وقعت لهم بحال هكا وقعت لهم ظاهره التبدل وقعت لهم لانترفيرونس ولا وقعت لهم لانترفيرونس حنا كنعرفوا بان لوند هي اللي كتوقع لها لانترفيرونس لا ليميير هو اللي كيوقع ليه لانترفيرونس يعني كنقولوا بان الالكترون عنده واحد الكاركتير اونديلاتوار داكور يعني الالكترون عنده واحد لو كاركتير اونديلاتوار فوالا دونك كنحاولوا نكتبوا هادشي فوالا نحاول نمسح هنا هادي راه في لا رياليتي داكور هادشي كنديرو راه في السبوره هادشي في لا رياليتي وهادشي اللي كنديرو راه تيوريك داكور دونك l'onde électromagnétique se définit comme un flux de photons, comme le flux des photons. Comme le flux des photons, d'accord? En envoyant, par exemple, que particules de matière, par exemple des particules de la matière. D'accord? Chauffe la différence entre l'électron et le photon. L'électron a la masse différente de 0. Le photon a la masse nulle, yani la masse est égale à 0. D'accord? Le photon, la masse est égale à 0. Alors la différence des values électrons en photons. Donc en envoyant des particules de la matière de masse différente de 0, par exemple on a l'électron. D'accord? Électron. فاش كنديروا هاد لوبيراسيون هادي كنلاحظوا واحد ديستريبيسيون ايدونتيك بحال اللي شفنا في الفوتون داكور بحال الديستريبيسيون ديال لي فوتون دونك اون اوبسيرف اون ديستريبيسيون ايدونتيك identique à celle obtenue par les photons. Donc شنو نقدروا نقولوا يعني les électrons عندهم واحد l'aspect ondulatoire كو دو l'aspect ondulatoire de l'électron دو حيت لي فوتون هما بحال بغيت تقول الكونستيتيون ديال لوند الكترومغنيتيك يعني الا كانوا لي زيليكترون عندهم واحد الكومبورتمون بحال لي فوتون كنقولوا بان لي زيليكترون عندهم واحد الكومبورتمون اونديلاتوار دو لاسبي اونديلاتوار دو لا لوميير لاسبي اونديلاتوار des électrons donc نقدروا نقولوا بانه l'électron se comporte comme une onde et l'électron se comporte comme une particule d'accord يعني عندي واحد لو دوبل اسبي دونك كنا قلنا بان l'électron هو واحد لا بارتيكول دو ماس m différent de 0 d'accord l'électron هو واحد لا بارتيكول دو ماس m différent de 0 و toutefois راه هو عنده واحد لاسبي اونديلاتوار يعني عباره عن واحد لونديلاتوار داكور يعني عنده واحد دوبل اسبي داكور يعني كنقولوا الاسبي الاولى هي بارتيكولير والاسبي الثانيه هي اونديلاتوار داكور ديما كنقولوا بارتيكولير ولا كوربيسكولير دونك دوبل اسبي دونك الالكترون عنده دوبل اسبي هادشي مهم بزاف الدراري دوبل اسبي عنده بروميير اسبي هي اسبي اونديلاتوار l'aspect الثاني هي aspect particulier ou bien تلقاو في هذاك شو باغ اكزومبل corpusculaire donc c'est très important ce sont des remarques très importantes la mécanique quantique ou bien la physique quantique
نقولوا بانه الالكترون، شوف معايا مزيان تشابه مهم هادشي. الالكترون سو كومبورت كوم اون اوند et l'onde se comporte comme une l'électron se comporte comme une onde et l'électron se comporte comme une particule. D'accord? Donc l'électron se comporte comme une onde et l'électron se comporte comme une particule. يعني هذا واحد double aspect. هاد double aspect كنسميوه حنا لا دياليتي لا دياليتي onde particule. كنسميوها دياليتي onde particule. onde particule. Voilà. Après, elle vient de Voilà, الشباب كانت هذه لا ديغنييغ بارتي في الشابيتر نيميرو 1 اللي هو انتروداكسيون لا ميكانيك كوانتيك. دابا غنقول لكم واحد الغومارك مهمه بزاف في الفينومين دانترفيرونس ديفراكسيون. فاش كنصيفطوا حنا الالكترون، فاش قلت لكم كنصيفطوا الالكترون في لا فونت كيبقى عليه لا فينومين دانترفيرونس. دونك حنايا هذاك الالكترون او بيان لو فوتون حنايا ما كنعرفوش لي المسار ديالو، يعني ما كنعرفوش المسار ديال الفوتون الى مسار غادي ياخذ. فهمتوني؟ يعني ما كنعرفوش الى مسار داك الالكترون على ديك لو بارتيكول بيان داك لو فوتون الى مسار غادي ياخذ. باسكو لو فوتون كيك شوز اللي هو تري تري بوتيت و تري دو غران فيتيس اللي هي لا سيلاريتي. ما نقدروش نعرفوا ليه حنايا لا طراجي ديالو اللي كيدير. باغ اكزومبل ماشي بحال غتصيفط باغ اكزومبل شي كره ولا شي حاجه غتعرف لها المسار ديالها. داكور تعرف لها المسار ديالها.